الاعلام التونسي انطلاق المدينة الاعلامية الجديده، وان شاء الله تكون بداية انطلاق كبيرة المنطقة المغرب العربي كله، تكون بداية انطلاقتهم من المدينة الجديدة ان شاء الله. بالتوفيق ومبروك. ان شاء الله. لكن ما فوتش الفرصة على رواحنا انه نسمع ايهاب توفيق، لكن ما تصدقوش قال ما نغنيش. وينو تصفيق؟ يا برشا تصفيق يا 2 3 4 5 6.